زي اي ست مصريه تغسل ايديها تجر اي حاجه من الحوض تغسلها هي كمان. عايزينها بقى حاميه زودوا شطه عاديه خالص، مش شطه بفلفل وثوم وكلام من ده، لا شطه اللي هي الباودر بتاعتها. بس انا بسيبها بقى حريه اختيار لهم يعني، اللي عايز ممكن يزود هو شطه براحته. حاسه ان دي صغيره شويه، ممكن نكبر الحله شويه. لان انا واثقه ان احنا هنحط ايه، هنحط شوربه كتير، فممكن نعمل دي زي خميره كده، نعملها حاجه تقيله وناخد منها وبعد كده نزود شوربه. تعالوا هجيب الخل بقى. بصوا في ناس بتستخدم الخل الابيض، انا بستخدم الخل الاحمر، حلو قوي والريحه بتاعته قويه وطعمه قوي جدا. الخل الابيض كويس في كل حاجه، بس الخل الاحمر اللي هو نجمه الزيتون ده النكهه بتاعته قويه قوي، يعني طعم الخل باين فيه جدا.